يا جماعة هو في ايه؟ هو احنا بقينا عايشين في فيلم رعب؟ ولا الدنيا جرى فيها ايه؟ حد فيكم سأل نفسه قبل كده هو احنا ازاي بنأمن الغريب يدخل اوضتنا؟ ازاي بنفتح باب بيتنا الواحد ونقول له اتفضل، دي حياتنا ودي عيشتنا؟ طيب هو اصلا احنا لسه عندنا خصوصية ولا خلاص بقينا مكشوفين على الهوا؟ عايزاكم تتخيلوا معايا المشهد ده. عرسان جداد لسه فرحانين، لسه بيقولوا يا هادي في بيتهم الجديد. الدنيا بتضحك لهم، كل حاجة مترتبة، مفيش في بالهم غير انهم يفرشوا احلى عش ويعيشوا بقى حياة السعادة. وفجأة يدخل فني عشان يركب التكييف. عادي، بتحصل في كل بيت. لكن من هنا بقى بدأت المصيبة، خيانة الأمانة. انتوا متخيلين ان الشخص اللي جاي عشان يريحك ويخلي جو بيتك طراوة هو نفسه اللي كان بيخطط عشان يخلي حياتك جحيم؟ والله زي ما بقولك كده، الباشا بتاع التكييف دخل الشقة، وبدل ما يركب العدة ويروح لحاله قعد يخطط ايه ده رسم خطة هوليودية عشان يوقع العروسين في فخ، ولا على البال ولا على الخاطر. يا ترى هو ايه اللي يخلي بني آدم طبيعي يقرر انه يبيع شرفه وشرف غيره في سوق النخاسة الرقمي على النت؟ ليه العرسان ما خدوش بالهم؟ هل هي سذاجة ولا طيبة؟ أصل احنا طيبين بزيادة عن اللزوم، احنا بنغرق بسبب طيبتنا. بصوا، خد عندك التفصيلة دي. الراجل ده طلع دماغه سم. أول ما دخل الشقة عشان يشطبها قعد يقنعهم بكلمتين حلوين: سيبوا كراتين التكييف دي عندي، بلاش تكركبوا الدنيا. والناس الغلابة عشان عايزين يخلصوا قالوا له ماشي يا عم الحاج ولا يهمك. ومين يصدق ان الكرتونة دي كانت هي الحصان اللي هيخبي وراه مصيبة؟ مش بس كده، ده كمان استغل ان الشقة اصلا ملك والدته، يعني هو حاسس ان البيت بيته وعارف كل ركن فيه. وقبل ما يسلم المفاتيح للعرسان عمل ايه؟ غير الكالون. ايوه، زي ما سمعت كده، غير الكالون. احتفظ بنسخة معاه عشان يبقى معاه مفتاح الخصوصية بتاع الناس. تخيل بقى وانت نايم في بيتك مطمن، قافل بابك عليك، وواحد تاني معاه مفتاح بيتك يدخل وقت غيابك عشان يعمل ايه؟ عارف لما نقول الحيطان ليها ودان؟ المرة دي طلع الحيطان ليها عينين، وكمان بس مباشر. الراجل ده ببرود أعصاب طلع فوق الدولاب وراح زارع كاميرا صغيرة قد كف الإيد، موصلها مظبطها عشان تصور كل حركة كل نفس جوه أوضة نوم العرسان. يا نهار أبيض! الصدمة الأكبر إن الموضوع مش واقف عند التصوير، ده الراجل كان فاتح محل لبيع خصوصيات الناس. يعني الفيديوهات اللي صورها دي وكانت 8 مقاطع، تخيلوا 8 فيديوهات من الانتهاك للخصوصية، باعهم على مواقع إباحية عشان ياخد قرشين حرام يتهدوا على دماغه. طيب يا ترى كان بيعمل ايه تاني؟ ده مش بس صور، ده كمان سرق خاتم دهب و10,000 جنيه. يعني سرق خصوصية وسرق دهب وسرق أمان وسرق كل حاجة. احنا بقينا بنخاف من خيالنا يا جدعان. هو ده المجتمع اللي احنا عايزينه؟ ولا احنا كبشر بقينا بنبص لبعض على ان احنا بضاعة؟ اللي يشوف خناقة يصور التاني عشان ينزلها ترند على اليوتيوب ولا على التيك توك ويكسب من وراه فلوس. ما احنا بقينا بضاعة. عايزاكم تفكروا معايا، هما العرسان دول بعد ما اكتشفوا الكارثة ايه اللي حصل في أعصابهم؟ حالتهم كانت ايه؟ ايه اللي حصل في علاقتهم؟ دي خبطة في قلب الثقة، خبطة تكسر اي حد. الناس دلوقتي بتشوف اي راجل بيدخل البيت بقت مشروع مجرم. الواحد بقى بيخاف يدخل عامل ولا سباك ولا ايا كان ايه، لا يعمل فيه مصيبة ولا يعمل له كارثة ولا يزرع له كاميرا زي ما حصل كده. السؤال اللي بيشغل البال دايما عايز ارد عليه معاكم، هو احنا ينفع نغير مفاتيح كل ما حد غريب يدخل بيتنا؟ طب هو الامن والامان راحوا فين؟ التقدم التكنولوجي خلى حياتنا مشاع، وللأسف فجأة تلاقي نفسك فيديو في موقع إباحي، والسبب واحد ما عندوش أي أمانة، ما يعرفش ربنا أصلا، يعمل كده في الناس. يرضى إنه حد يعمل فيه كده؟ بس هو كله عايز يسترزق بالحلال بقى بالحرام، الناس بقت بتدور على الفلوس وخلاص. احنا وقفنا عند نقطة ان الفني ده كان فاكر نفسه بطل فيلم اكشن، عامل فيها عنتر بن شداد، ناسي ان وراه جهاز امن صاحي وفايق. يا ترى كان فاكر انه هيفضل يصور ويبيع ويسترزق من ورا خصوصية الناس من غير ما حد يحس؟
طبعا لا، ده كان بيحلم. أول ما العروسين اكتشفوا المصيبة ولقوا الكاميرا دي مزروعة فوق الدولاب اتخشبوا في مكانهم. تخيل الصدمة، حد في بيتك عارف تفاصيلك، مصورك، موزع صورك على النت، دي لوحدها كفاية تخلي الواحد يجيله ذهول وشعره يشيب. بس الناس دي ما استسلمتش، خدوا الطريق الصح، راحوا المباحث الجنائية اللي ما سكتتش، وصلت الخيوط واحدة واحدة. التحقيقات بقى كانت عاملة زي البازل وبيجمعوها. المباحث لما دخلت في تفاصيل القضية لقوا إن الراجل ده مش بس حرامي تكييفات، ده محترف في استغلال ثقة الناس. التحقيقات أثبتت إنه كان بيدخل الشقة كأنه صاحب البيت، عشان والدته هي اللي كانت المالكة، فكان عنده الجراءة إنه يغير الكالون، يحط نسخة في جيبه. عارف إيه اللي يضحك بقى في الموضوع؟ غباء المجرم. الراجل ده بدل ما يخلي باله ساب خيوط وراه كتيرة قوي. فكره الشيطاني كان محدود. المحققين لما فحصوا الجهاز لقوا كل حاجة، 8 مقاطع فيديو كانت مستند إدانة عليه، غير السرقة اللي عملها للدهب والفلوس. يعني هو سارق ومصور ومفتري، يعني هو مصور نفسه في الكاميرا وهو بيسرق. تخيلوا، الكاميرا مصوراه وهو بيسرق. يعني مش بس مقاطع الفيديو اللي اتصورت للعرسان، لا، صور نفسه وهو بيسرق الدهب والفلوس من جوه البيت. يا نهار أبيض على الغباوة. المحكمة بقى قالت كلمتها، مفيش 1000 مبروك في القضية، في 1000 سجن. القضاء المصري العادل حكم عليه بالسجن المشدد 10 سنين، وكمان غرامة 200,000 جنيه. 10 سنين هيقعدهم ورا القضبان، بيفكر في دولاب العروسة اللي كان بيصور فيه، بدل ما كان يشتغل بالحلال ويجيب قرشين بالحلال يستروا عليه. السؤال بقى اللي بيسأل نفسه هنا واللي بنشوفه كل يوم، هو احنا ليه بقينا بنشوف في مجتمعنا تصرفات زي دي؟ هل عشان السهولة اللي بقينا فيها، ولا عشان ضعف الوازع الديني والأخلاقي عند الناس؟ الموضوع ده مش بس جريمة جنائية، جرس إنذار لينا كلنا. الواحد بقى خايف يعمل أي حاجة ويدخل حد غريب. الخصوصية خط أحمر، زي ما بنقول البيت ليه حرمة. اوعى حد يدخل بكم من غير ما تكونوا مأمنين، بس هتأمنوا ازاي وانتم مش متوقعين انه يعمل كده؟ الناس بقت بتغير الكوالين. راقبوا، اسألوا الفني قبل ما يدخل. مش بنقول نعيش في فيلم رعب، ولا بنقول نعيش بذكاء، لكن الحكاية دي تخلي الواحد يراجع نفسه ويراجع ورا الصنايعية. احنا اكيد بنثق في بعض، الكلمة الحلوة بتمشي بينا، بس الحذر واجب. الحكاية دي كانت درس قاسي للعرسان دي، درس لينا كلنا عشان ناخد بالنا من الخيوط اللي حوالينا. في النهاية الحق رجع لأصحابه، القانون خد مجراه. الراجل اللي كان فاكر نفسه ذكي بقى ورا القضبان، بيحسب السنين اللي ضيعها في قلة الأدب وخيانة الأمانة. شفت بقى، الحكاية مش بس سرقة كاميرا، الحكاية أمانة ضاعت في زمن صعب. خلوا بالكم من بيوتكم، خلوا بالكم من خصوصيتكم، لأنها أغلى حاجة بنملكها في الدنيا دي، اللي بنفرط فيها ويفتح الباب للشيطان يدخل. شفنا اللي حصل لما الشيطان دخل من باب تكييف. أتمنى تكونوا سمعتوا الحكاية، ونشوفكم في حكاية جديدة. ولو عجبك الفيديو ياريت تشترك معنا في القناة وتقول لنا رأيك في اللي حصل. هو ايه اللي بيجري في الدنيا؟ هو احنا هنوصل كده لفين بعد كده؟ الواحد بقى بيشوف حاجات عجيبة كل يوم. ياريت لايك للفيديو وتشجعونا، كلمتين حلوين منكم كده كمان، وياريت الاشتراك، هيفرحنا جدا ان انتوا تكونوا معانا في وسط قناتنا. أسيبكم في أمان الله بعيد عن أي كاميرات. السلام عليكم.